السلام عليكم. ملي كتسد الباب كتسمع واحد الخبطه بحال هكا، اسمع بوم، كتسمع بحال شي حاجة، اسمع اسمع باق باق باق، كتسحبها شي حاجة، كتقول راه شي حاجة كاينه في ال garniture، كاينه في ال garniture لداخل، شي حاجة محلولة، شي حاجة خاصها تزير، شي حاجة شي حاجة شي. وهي راه ما هي حتى حاجة من الداخل، راه واخا حيد ال garniture راه ما كاينش شي حاجة اللي هي محلولة. ال garniture راه مزيره مزيان، طوموبيل جديدة، طوموبيل ضاربه 12000 كيلومتر. وهي واحد القضية، الرونو كاملة ديما خاصك تكونترولي ليها الخارج ديالها، مثلا المرايات، مثلا شي حاجة هكا. وهي شنو هي اللي كدير هاد الصداع كامل؟ اجي تشوفه، غادي ما تصدقش. ها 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 شتي هادي كتبوج، هادي راه جديدة، طوموبيل جديدة، كنقول لك طوموبيل جديدة جديدة جديدة، ماشي اول طوموبيل، ماشي اول وحده ولا اخر وحده. هادي مرة اخرى ثاني لقينا غادي طيح بحال ها ها ها. اسمع اسمع، وديها تاع الطولي ولا ديها عند ميكانيك ولا ديها عند شي واحد يمرمدك، فردك لك الجقله كاملة لداخل ويقول لك خلص وهكاك وتبقى. الا ما كانش كيخمم مزيان وكيفكر باللي راه عنده شي حاجة خارجي من برا. تحياتي جميع الصنايعيه اللي كيخدموا من قلبهم وجميع الشرفاء. السلام عليكم.